السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أغلى وأحلى متتبعين لقناة روتين أمسيات، فانتم خلاص مالين الدار موالفين معايا موالفين مع الفيديوهات ديالي. كنبغي نشكركم على التشجيع ديالكم والمساندة ديالكم ليا. بوغ الناس جدادين واللي اول مره تيزوروا القناه ديال امسيات، فكنقول لكم مرحبا بكم في قناتي. جيسبر يعجبكم لو كونتوني اللي تنقدم، ما فيها باس ديروا لي اشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. بيان سور واحد اللايك وكومونتير يكون زوين بحالكم. فكيف العاده المحتوى ديال الفيديو باين من العنوان وباين من البدايه. اليوم تشهيت بيني وبينكم ان همبرغر بالكفته، وقلت بوكا ما نبارطاجيش معكم الطريقه ديالي كي كندير نقدو في الدار، يعني با فورسيمون نشهو الهمبرغر ضروري ما نخرجوا الماكدو في الزنقه عاد باش ناكلو. بالعكس كتشريو داكشي اللي غادي يخصكم وكتوجدوه في الدار، بعدا كتكونوا عارفين شنو دايرين فيه هيتو. المهم هكا تيجي الشكل ديالو. الصراحه انا درتلو اون بريزونطاسيون اللي هي راقيه ولا يعني اوريجينال. فمهم جيسبر لا فيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. نخليكم مع صور لهاد الهمبرغر اللي صراحه جا تيشهي بنين وزوين. نتلاقاو مع التفاصيل والمراحل اللي توجد هاد الهمبرغر. خليكم مع لا فيديو جو فزن. فبالنسبه للعناصر اللي كنحتاجو باش نوجدو هاد الهمبرغر اللي كيجي صراحه بنين بنين بنين، غير جربوا على حسابي. فصراحه مهم ماشي شي حاجه باش يتوجد، خاص غير الصوص والخبز ديالو والكفته. مهم بالنسبه للخبز فانا كنشريه واجد صراحه، مي اللي بغى يوجدوه في الدار حتى الخبيزات يوجدوه في الدار فيعني سهله التحضير ديالو. فبالنسبه للصوص فانا كنحتاج صوص الجيريان كيعجبني اللوغو ديالها، وكنحتاج لا مايونيز، وكنحتاج صوص ماروكان. مهم بالنسبه للصوص صراحه تيبقاو على حسب اللوغو، فكل واحد وشنو كيعجبو في لي صوص. كاين اللي كيعجبو ماروكان، الجيريان، امريكان، كيتشوب، مايونيز. مهم كل واحد وشنو كيعجبو. فانا جو بريفير صراحه لا مايونيز. صوص ماروكان لحقاش كتكون ايبيسي يعني حاره، وصوص الجيريان حتى هي كتجيني زوينه كتماشى في الهمبرغر مع الكفته. اي بوغ الفرomاج فانا كناخذ هذا لو فرomاج كاري اللي هو خاص بلي زومبرغر، تيكون على هذا الشكل هذا. وبالنسبه لهذا شنو كان اكومبانيو لهاد الكفته وهاد لي صوص، كنديروا سالاد طوماط اونيون. فبالنسبه اللي ما كيعجبوش مطيشه ما يستعملهاش، ما كيعجبوش البصله كتجي مجهده ما يديرهاش. مهم انا كيعجبني كريديتي صراحه، كيعجبني ندير مطيشه بصله خص عاد باش نحس باللي هذاك الهمبرغر كامل ومكمول. فبالنسبه للكفته انا اليوم يعني حضرت معكم الهمبرغر ديال الكفته اللي كيوجدوا بلو بواسون باني يعني بالحوت. فالكفته انا درت ليها عطريه يعني مغربيه، استعملت فيها شويه ديال الملحه، كمون، ابزار، تحميره، شويه ديال المعدنوس، شويه ديال القزبور، شويه ديال الزويته، غير شويه باش ما تجيناش ميتمه ديك الكفته، غير جوست بوغ تكون عندنا ديك لوميديتي وما تيبسناش الكفته. اي بوغ الطياب ديالها غادي نقول لكم ما تخليوش الكفته حتى طيب مزيان، داك اللحم يطيب مزيان ابخي غادي تيبس ليكم. فخليو فيها لوميديتي وطيابها يكون طياب غوزي. المهم راكم عارفين شنو بغيت نقص لكم دابا. صافي كديروها على هذا الشكل هذا الدويرات، تحطوهم يتشحروا في هذه المقله حتى كيتحمروا من واحد الجهه وتقلبوهم من الجهه اخرى. المهم كيف قلت لكم خاصكم تخليو في الكفته شويه د لوميديتي باش ما تجيكمش يابسه في وسط الهمبرغر. صافي ومن بعد ما كيطيبوا لينا من جوج شويه هاد الكفته ندوزو للمراحل ديال كيفاش كنمونطيو
لي زومبورغر، يعني باش كنبداو واش بلي صوص واش بالفرomاج. مي صراحه سي باغي، على حسابكم نتوما لو شوا تيبقى ليكم نتوما، باش باغيين تبداو واش بلي صوص واش بلا بلو فرomاج واش بلا فياند واش بالخص واش. هذا مهم ليسونسيال انكم ديروا واحد تمونطيو مزيان كوم يلفو هكا ما يطيح ليكمش. اي سورتو انا كنستعمل واحد العويدات كوم سا سي تيان بيان اي ما تيطيحوش لينا هذوك لي زامبورغر. المهم خليكم على فيديو. فبالنسبه انا كنبدا كنحل هكا الخبيزات يكونوا ديجا محلولين، غير كنكملهم نحلها حنايا. ابري كنديروا لي صوص في الخبيزات كامل، يعني لا هذيك الخبيزه اللي تنفرشوا لا هذيك اللي باش تنغطيو اللومبورغر، يعني كنحطوا لي صوص هنا وهنا باش ابري تيشدوا مع هذاك العناصر اللي كنديروا فيه. المهم درت لاصوص الجيريان، كديروا شويه شويه بيان سور ما تكثروش باش ما يصيح لكمش ابري اي صافي موش. اي درت دابا لا مايونيز على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، سي فيغ لو ميليو. كما قلت لكم قبيله اللي تيبغي الكيتشوب حتى هو يستعملو، اللي كيبغي صوص امريكان يستعملو، تيبقى لي لو غو اي لو شوا اللي لكم نتوما. هنا تندير صوص الجيريان، وهنايا نحطو البصله او لونيون. اي بور لو فرomاج تقدروا ديروا جوج الشرائح ثلاثه على حسب نتوما، كاين اللي كيبغي غير شريحه وحده ديال الفرomاج، كاين اللي كيبغي جوج، كاين اللي كيبغي ثلاثه. المهم على حسب لا كونتيتي ديال لا فيوند اللي كاينه في لومبورغر. المهم كيف العاده سي تابو دو شوازير. هكا كنبقى نفرش هاد الشرائح ديال الفرomاج. ابخي غادي ندير الكفته، ابخي غادي ندير سالاد اي طوماط، ابخي غادي نسد لي زامبورغر ديالنا وغادي نحشي فيهم دوك العويدات. مهم ما نطولش عليكم الهضره، غادي نخليكم نتوما راسكم تشوفوا التفاصيل ديال الفيديو.
المهم هنا من بعد ما ردينا الخطايات لومبرغر، حنا تنقولهم الخطايات، فهنا كنحشي فيهم داك العمود كما تشوفوا. هذاك ديال لو بوا تيتباع هكا في لي ماغازون، سي بوغ تونيغ هادوك لي زامبرغر باش ما يطيحوش لينا. فانا ما تعجبنيش ناكلهم هكايا، يعني لو با تيكون رطب بزاف ايتو والفرماج كيكون هكا واقف، فانا كيعجبني نسخ الفران وندخل ونطفيه وندخلهم يا بخي نخرجهم هكا تيدوب لين بداك الصهود ديالي كتكون في الفران. تي هادوك لي زامبرغر تيشدوا في راسهم داك الخبيزات حتى الفرماج صافون، يعني كيصبح لها هكا تيدوب لينا داك الفرماج اي سي تو. المهم هذا هو الهمبرغر اللي وجدت لكم اليوم. جيسبر نكون وصلت لكم الفكره ولو غير شويه وتعجبكم الطريقه ديالي. مهم بوغ لا كومباني كوم توجور فو دي فريت، فانا هنايا اكومبانيتو بلي فريت اي لي صوص اوسي اللي درتهم لداخل، درتهم هكايا على شكل على هذا الشكل ديكوراسيون. مهم جيسبر بيان يعجبكم الهمبرغر ديال اليوم ولا فيديو ديال اليوم. ما نطولش عليكم الهضره يا حبابي. كنبغي نشكركم بزاف مره اخرى، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده وروتين جديد.